الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان وشرع صدور الصحابة الصادقين بالتوحيد والإيقان، وفضل الله المجاهدين المظاهرين الإسلام على الأديان، وعلى درجة الذين أبلغوا القرآن في الأقران، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اعلموا أن الدنيا دار الفناء والغرور، والآخرة دار البقاء والسرور، فاذكروا فصيحة القيامة والصراط والنشور. ألا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويوم ينادي الملك الجبار لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. أحسن الكلام كلام العلام. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام، وكذلك على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى الملائكة المقربين، وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمضار، أفضل الصحابة بالتحقيق، خليفة النبي بلا فصل، إمامنا أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب إمامنا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياء والإيقان الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن إمامنا أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى أسد الله الغالب إمامنا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدين السندين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهن، وعلى بنات النبي الأربع زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة رضي الله تعالى عنهن، وعلى أمير الحق والإيقان أمير المؤمنين أمير معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي عند قبري سمعته، ومن صلى علي من بعيد علمته. الله الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان المسلم العادل ذل الله في الأرض من أنا سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا